العالم علي بن النفيس. اشتهرت بلاد الشام بكثرة العلماء ومجالس العلم بها، علماء في الفقه والحديث وفي علوم اللغة العربية من نحو وصرف وغير ذلك. وكانت مدينة حمص من المدن التي تزدهر بها الحركة العلمية. وفي قرية بجوار مدينة حمص تدعى القرشية ولد علي بن النفيس، العالم الذي سيضع بصمته في تاريخ العلم. يوم ممتع فعلا. التنزه في الحدائق مهم، فهو يروح عن النفس من أعباء العمل. أين علي؟ ها هو هناك. وماذا يفعل؟ ألا تعرف ابنك؟ لابد أنه يقرأ كتابا ما. سأذهب لأجلس معه قليلا. ماذا تقرأ يا علي؟ أراجع درسا في النحو يا أبي. أخشى أن تكون مستاء لأنك مضطر لمراجعة دروسك حتى في وقت التنزه. بل أنا في قمة السعادة يا أبي. ولست حزينا على المتعة التي تفوتك؟ لا تفوتني أي متعة، فمتعتي الكبرى في القراءة وتحصيل العلم. الحمد لله. لم أكن أتمنى إلا أن يكون ابني محبا للعلم هكذا. حسنا، لقد انتهت نزهتنا اليوم، سنعود إلى المنزل. لن آتي معكم يا أمي. هل ستظل هنا؟ بل سأذهب إلى معلم الفقه، فقد اقترب موعد درسه. هيا انطلق إذن حتى لا تتأخر عن الدرس. أخاف أن يرهق نفسه بكثرة مجالس العلم التي يحضره. بل ما يفعله هو عين الصواب، فحين يشب الطفل على حب العلم وتزداد معارفه وتتسع فإنه لن ينسى شيئا مما حفر في ذاكرته. ينبغي أن تكوني فخورة بابننا طالب العلم النجيب. فخورة به بالطبع، وفقه الله وجعله ذخرا لنا. كان علي بن النفيس يقضي وقته كله متنقلا بين مجالس العلم المختلفة، وظهرت عليه أمارات التفوق منذ صغره. حسنا، سأضطر للقيام الآن، فقد حان وقت الجلوس مع أحد طلابي المتميزين الذين لهم في قلبي مكانة خاصة. انتظر إذن حتى يأتي هذا الطالب. هو قد جاء. أين؟ لا أرى أحدا، لا أحد في المجلس سوى هذا الطفل هناك. ذلك هو تلميذي المتفوق. ذلك الطفل؟ انتظر قليلا. يا علي، تعال هنا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خشيت أن تتأخر اليوم يا علي، فأنا أعرف أنك تذهب إلى درس آخر قبل أن تأتي إلي. أتعني درس الفقه؟ نعم. درس الفقه موعده غدا، فأنا أحرص على تقسيم وقتي تقسيما صحيحا حتى لا تضيع الفائدة علي. حسنا حسنا، أخبرني، ما الذي يجب أن أراجعه معك اليوم؟ الشعر، سنراجع شرح المعلقات، وسأذكر بعض ما وجدته فيها من بلاغة، ثم تختبرني فيما درسناه أمس من قواعد الصرف. وأين ستذهب بعد أن ننتهي من الدرس؟ سأنطلق إلى درس الحديث الشريف، فهو قريب من هنا. عظيم عظيم. هل يمكن أن تنتظر لحظات قليلة لأنهي حواري مع صديقي؟ كما تشاء يا معلمي، سأراجع ما ينبغي علي حفظه اليوم من القرآن الكريم إلى أن تنتهي. ما رأيك؟ مفاجأة، لم أكن أعتقد أن طفلا مثله يملك هذا الحماس للعلم. ليس حماسا فقط، بل هو متفوق ومجتهد وذكي جدا، وأنا أتنبأ له بمستقبل باهر، وأظنه سيصبح فقيها لا مثيل له. تحققت نبوءة المعلم لعلي، ولكنه لم يصبح فقيها ولا عالم حديث ولا لغويا بارعا، رغم أنه تفوق في كل هذه العلوم. فقد حدث لعلي أمر غير مجرى حياته. حدث هذا عندما كان علي في 22 من عمره. ألم تعرف ما به بعد أيها الطبيب؟ ربما كانت حمى، وربما تناول طعاما فاسدا، أو لعله أصيب بنزلة برد، ويحتمل أن يكون قد تعرض للعدوى من مريض آخر. وما العمل إذن؟ حرارته مرتفعة جدا، وهو شبه فاقد للوعي، أو لعله من شدة المرض لا يستطيع التواصل مع من حوله. كل ما يمكنني فعله الآن
هو أن أطلب منكم الاعتناء به وإعطاءه هذه الأعشاب باستمرار، وامنعوا عنه اللحوم والأسماك والفواكه، وليعتمد في غذائه على الحبوب. لن تتحسن حالته سريعا، وسأمر عليه في وقت آخر لأتابع حالته. ومر الوقت ولم تتحسن حالة ابن النفيس الصحية، بل كانت تزداد سوءا. أخشى أن يضيع ابني مني. ثقي بالله يا أم علي، وادعي لابنك بالشفاء. لابد أنه الطبيب. يا رب، أنت تعلم كم أحب وكم أتمنى أن أراه رجلا ناجحا، فاعف عنه واشفيه يا أرحم الراحمين. تفضل يا سيدي، تفضل. لا حول ولا قوة إلا بالله. الأمر يزداد صعوبة. ماذا تعني؟ لقد تمكن المرض منه، وأخشى أن أخبركم أن الأمل في شفائه ضعيف. ماذا؟ هذه هي الحقيقة التي يجب أن تواجهوها، فالطب يقف عاجزا أمام حالة كحالة ابنكم. ولدي الحبيب، الخير فيما اخترته يا رب، الخير فيما اخترته. وبعد فترة، ورغم إجماع الأطباء على استحالة شفاء هذا الشاب المسكين، تحدث المفاجأة غير المتوقعة. أمي. بسم الله الرحمن الرحيم. علي، هل ناديتني أم أنني كنت أحلم؟ ناديتك يا أمي. لا أصدق، لقد بدأت تتعافى يا علي. لا يا أمي، ما زلت أشعر بنفس الأعراض، ولكن قررت أن أقاوم المرض. سيعينني الله على تجاوز هذه المحنة إن شاء الله. بإذن الله. استرح ولا ترهق نفسك. يا أبا علي. كانت رغبة علي في التغلب على المرض قوية، فحدث ما لم يكن يتوقعه الأطباء، وشفى الله عليا رغم أن الجميع توقعوا أنه يعيش آخر أيام حياته، وأن المرض سيقضي عليه. إنها معجزة. بل هي إرادة الله جل وعلا. أخبرني أيها الطبيب، لماذا عجزت عن علاجي؟ الشفاء بيد الله وحده يا بني. تحدثت عن العلاج وليس عن الشفاء. لم تستطع أن تحدد مرضي ولا أن تصف العلاج المناسب له. وما الذي كان يمكنني أن أفعله؟ هذه هي إمكانيات الطب والأطباء. الطب إنما وجد ليساعد الناس، وكلما وقف عاجزا كلما كان يعاني من قصور يجب أن يتجاوزه، فالناس يحتاجون إلى أطباء مهرة. إن ما حدث لابن النفيس في هذه السن الصغيرة كان سببا في أن يتخذ قرارا مهما، قرارا سيغير حياته، بل وسيغير تاريخ العلم. الطب؟ نعم يا أبي، أريد دراسة الطب. ولماذا فكرت في هذا يا علي؟ بعدما مررت به في مرضي، أعتقد أن دراستي للطب هي ما أريده. ولكنك قطعت شوطا كبيرا في العلم يا ولدي، أتتوقف هكذا فجأة؟ ومن قال إن الطب ليس علما، كما أنني لن أتوقف عن الاستزادة من علوم الدين، ولكني أرى في نفسي قدرة على التميز في الطب إن شاء الله. لا يا علي، دراسة الطب ليست مما نألفه هنا، ولن أسمح لك أن تضيع وقتك وعمرك في دراسة علم لا نعرف عنه شيئا. ألم ترى كيف عجز الأطباء عن علاجك في مرضك؟ ما فائدة علم لا ينفع الناس؟ لهذا السبب تحديدا أريد دراسة الطب. تخيل أبا مثلك ابنه يعاني ولا يجد من ينقذه. تخيلي أما تسمع أنين ابنها ولا تتمكن من مساعدته. لم يوجد الله جل وعلا علما إلا وكان فيه إمكانية لنفع الناس. أنت تعرفني يا أبي، لا أدرس علما إلا وأخلصت فيه وابتغيت به وجه الله وخدمة الناس. بإذن الله لن تندم يا أبي على السماح لي بدراسة الطب، فسأعمل جاهدا على أن أحقق فيه ما لم يحققه كل من سبقوني. وإذا وافقتك يا علي، فمن في بلدتنا أو فيما جاورها سيستطيع أن يدرسك هذا العلم؟ فكرت في هذا يا أبي، وبالطبع لن أجد هنا من يساعدني لبلوغ ما أتمناه، وليس أمامي سوى حل واحد. سافر علي إلى دمشق لتبدأ رحلته مع الطب.
الطب رحلة مع علم لم يكن يعرف عنه شيئا من قبل، فإلى أين يا ترى ستأخذه هذه الرحلة؟ بعد أن تجاوز محنته مع المرض، قرر علي بن النفيس أن يبدأ دراسة الطب، فقد شعر بمعاناة المرضى وأحس أنه سيكون سعيدا لو تمكن من إعطائهم الأمل في الشفاء. وليبدأ بداية صحيحة قرر السفر إلى دمشق. أتمنى أن تعجبك الإقامة هنا يا علي. إن شاء الله، ما دمت سأدرس ما أحب. هذا أكبر بمارستان في دمشق، لابد أن تأتي لزيارته ما دمت تريد التخصص في الطب. بالطبع، ولكنني أريد أيضا أن أعرف مكان المكتبة التي طالما سمعت عنها، فهناك كثير من الكتب في هذا العلم يجب علي الاطلاع عليها. سأخذك إلى المكتبة، ولكن أحب أن ألفت نظرك لأمر مهم، فهذا البيمارستان ليس مجرد مستشفى لعلاج المرضى. ماذا تعني؟ هناك ما يشبه المدرسة ملحقة به، يدرس فيها أشهر أطباء دمشق أصول وفنون الطب. حقا؟ لست الوحيد الذي يأتي من خارج دمشق لتعلم الطب، وكل من يأتي مثلك يجد في هذه المدرسة ما يجعله يستفيد. وهذا ما سأفعله إن شاء الله، وسأعمل جاهدا على ألا أكون مجرد طالب يدرس الطب أو طبيب يعالج المرضى. كان حلم ابن النفيس كبيرا، وبدأ في تحقيقه بكل ما أوتي من قوة وعزم، فقرأ كل ما وقع تحت يديه من كتب، وبدأ في تلقي الدروس العلمية على يد كبار الأطباء كمهذب الدين عبد الرحيم وأوحد الدين عمران. ما أخبار تلميذنا يا عبد الرحيم؟ ابن النفيس لم يعد تلميذا يا عمران، إنه يتقدم بسرعة. هل يمكننا إذن أن نطلق عليه الطبيب ابن النفيس؟ أظن أنه قد أصبح مؤهلا لذلك. بارك الله فيكما، بذلتما معي جهدا كبيرا. أنت تستحق كل ما فعلناه معك يا علي، فلديك من الحماس والرغبة في التفوق ما يجعل أي طبيب يتحمس لتعليمك خبايا وأسرار الطب. ولكن هذا ليس حلمي. ماذا؟ بعد كل هذا التفوق لا تريد أن تصير طبيبا؟ على العكس، هذا هو ما أريده طبعا، ولكن ما عنيته هو أن لا أصبح طبيبا كأي طبيب عادي، بل أن أتميز في مجال الطب وأصبح عالما فيه. إذن تريد أن تكون كابن سينا؟ أليس من حقي أن أحلم بهذا؟ بل هو واجبك، إذ تملك من المهارات ما أظن أنه سيؤهلك لتصبح عالما كبيرا. نعم، وتتفوق على معلميك. العفو، فأنتما وغيركما ممن علموني أصحاب فضل علي. والآن أخبرني بكيفية علاجك لمن احمرت عيناه دون تعرضهما لإصابة مباشرة. أخذ علي يجتهد ويتطور، ولم يكن يتوقف عن الاستزادة من العلم كلما سنحت له الفرصة، وكان بالإضافة إلى ذلك يعمل ليحصل على المال الذي يعينه على إكمال دراسته. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، وصلت في موعدك تماما. وهل كنت تريد مني أن أتأخر في أول يوم عمل لي عندك؟ أتمنى أن يكون التعاون معنا مثمرا. أخبرني بما تنوي فعله بالضبط. الكثير من الناس يأتون للعطارين وبائع الأعشاب مثلك طالبين شراء أعشاب وتركيبات وأدوية تساعدهم في مرضهم. هذا صحيح. ربما كانت تلك الوصفات التي يريدونها غير مناسبة لهم، فإذا لم يصف لهم الطبيب الدواء فلا ينبغي أن يتناولوا أي دواء يظنونه نافعا. ولكن أحيانا ما تكون تلك الوصفات مجربة من مريض آخر، فيوفر البعض وقت الذهاب للطبيب ويقررون الاعتماد على تلك الوصفة إن كانت قد أثبتت فعاليتها. قد تتشابه الأعراض وتختلف الأسباب، والطبيب وحده هو الذي يحدد ذلك. سأجلس هنا وأتابع كل مريض يأتي طلبا للدواء، وأكشف عليه، ثم أحدد له ما يمكن أن يفيده بإذن الله من أعشاب، وأطلب منك تحضيرها له. فكرة رائعة. بهذه الطريقة سيشتهر هذا الدكان، لأنه سيمنح التشخيص والعلاج معا. أعتقد أنها ستكون شراكة متميزة يا ابن النفيس. أتمنى ذلك. بدأ علي في عمله الجديد،
حسنا، حالتك ليست بالخطيرة. يمكنك تناول هذه الأعشاب بعد خلطها معا. وكان يرى في عمله هذا فرصة للاقتراب أكثر من المرضى المختلفين، أولئك الذين قد لا يقابلهم في المستشفيات، ولكن بعد فترة بدأ يتصرف بطريقة أزعجت صاحب المحل. لا يا أمي، أنت بخير ولا تحتاجين لدواء. ولكنني أشعر بدوار دائم. كل ما أستطيع أن أنصحك به هو أن تهتمي بغذائك قليلا وتمتنعي لفترة قصيرة عن بذل مجهود كبير. ألا يوجد أي دواء يمكنه أن يفيدني؟ حسنا حسنا، إن كنت تريدين تناول شيء ما فليكن الفواكه، ولا بأس ببعض الخضروات. سأفعل ما تقوله يا بني، فزوجة ابني تقول إنك طبيب جيد. عودي إلي مرة أخرى لأطمئن عليك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضل يا سيدي. خيرا، مما تشكو؟ آلام مبرحة في قدمي. هل وصفت لي علاجا ليسكن هذه الآلام قليلا؟ لابد أن أرى قدمك أولا. ولكن أخي جاءك منذ فترة ووصفت له تركيبة يدهن بها قدمه، فلما لا تكتب لي مثلها؟ وما يدريني أنك تشكو من نفس العلة. إنه أخي. هذا ليس شرطا. هيا أرني أين موضع الألم. هنا، ركبتي. كلما حركتها ألمتني. هل قمت برفع حمل ثقيل مؤخرا؟ نعم، أنا أعمل حمالا ووظيفتي أن أحمل الأشياء. وكما أعتقد فإنك تعيش في مكان يعاني من رطوبة الجو. منزلي قديم وحوائطه مشبعة بالمياه بسبب الأمطار. إذن فأنت تحتاج إلى أمور أخرى غير الدواء. لا ترهق نفسك في العمل لمدة شهر على الأقل. ولكنه مصدر دخلي. أن تكسب أقل وتحافظ على صحتك فتستمر لفترة أطول في العمل خير من أن تفقد قدرتك على العمل قريبا وتصبح عاطلا. حسنا، ما الأمور الأخرى؟ بعد أسبوع من الراحة سر كل يوم بالنهار مسافة قصيرة وارقد إن استطعت، ثم زد المسافة شيئا فشيئا، واحرص على تهوية المنزل بأي طريقة وتدفئته حتى تطرد الرطوبة منه. بعد شهر تعال لزيارتي مرة أخرى وسنرى إن كنت ما زلت تحتاج لدواء، مع أنني أظن أنك ستصبح بخير إن شاء الله. إن شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. ما الأمر يا ابن النفيس؟ خيرا. ماذا بك؟ ماذا بك أنت؟ يدخل المرضى للمحل طالبين للعلاج والدواء فتخرجهم أنت ببعض النصائح. وما المشكلة؟ لماذا أكتب له دواء إن كانت حالته لا تستحق؟ هذا ليس من شأني، أنا أبيع الأدوية، ومهما كانت الحالة التي تجد المريض عليها فينبغي أن تصف له العلاج. هذا خطأ. ربما آذاه العلاج أو الدواء إن لم يكن جسمه في حاجة إليه. لا، هذا ليس خطأ. أمر آخر هو الخطأ الحقيقي. أي أمر؟ أنني قبلت أن تعمل معي. هذا؟ نعم، أنت ستتسبب في خسارتي. هذا ليس مكانا لتقديم النصائح، بل هو مكان للبيع. لا أريد أن أتعامل معك مرة أخرى. هل تطردني من المحل؟ بل أطلب منك الانصراف بهدوء حاملا كتبك وأدواتك بدلا من أن ألقي بها في الشارع. لا داعي لكل هذا، سأنصرف في هدوء. السلام عليكم. كان حب ابن النفيس للناس وحرصه على سلامتهم يمنعه من التعامل مع الطب وكأنه مجرد مهنة أو تجارة، وهذا هو ما ميزه جدا في مهنته. مما تشكو يا سيدي؟ لست مريضا ولا أشكو من شيء. لماذا جئت إلى المستشفى إذن؟ علمت أن والدي هنا وقد جئت لاصطحابه إلى المنزل. مهلا، أنت تقول كلاما غريبا. هل جاء والدك اليوم وتريد أن تخرجه بهذه السرعة؟ بل هو هنا منذ شهر. وأين كنت طوال هذا الوقت إن كنت لم تعلم إلا الآن؟ كنت مسافرا في تجارة ووصلت اليوم وأريد إخراجه الآن. لماذا؟ والدي يشكو من مرض مزمن ولا أمل في شفائه، وأنا راض بقضاء الله، ولكنني أريد له إذا توفاه الله أن يكون هذا في بيته وعلى سريره وليس هنا.
والدك هو ذلك العجوز الذي يشكو من آلام في صدره؟ نعم، ها قد عرفت. أين هو؟ أتعرف ذلك العجوز الطيب يا أحمد؟ نعم، استدعيه لنا إذن. لا ينبغي أن نيأس من علاج مريض، لنأخذ بالأسباب ونتوكل على الله. ولكن ها هو المريض يا سيدي علي. بهذه السرعة؟ أبي، لا أصدق. أنت تبدو أصغر ب10 سنوات على الأقل. الحمد لله، هذا بفضل الله، ثم بفضل هذا الطبيب البارع. لقد وصف لي أدوية لم أسمع بمثلها قط، وجعل الله شفائي على يده. شكرا أيها الطبيب. برع ابن النفيس ولمع اسمه سريعا بين أطباء الشام، ولكن كان مقدرا له أن يكمل رحلته في بلاد أخرى. أصبح علي بن النفيس واحدا من أشهر أطباء دمشق، ولمع اسمه بين أطباء الشام. ولأن الأيوبيين الذين كانوا يحكمون الشام ومصر في ذلك الوقت كانوا يقدرون العلم والعلماء، فقد أرسلوا بالطبيب المتميز علي بن النفيس إلى مصر ضمن مجموعة أخرى من الأطباء ليتعرفوا على المزيد من أسرار هذه المهنة. ووصل ابن النفيس إلى مصر. مرحبا بوفد أطباء الشام، أنا مبعوث السلطان وقد أرسلني لاستقبالك. بلغنا أنكم من أمهر الأطباء في بلادكم، ونتمنى أن تستفيدوا من إقامتكم في مصر. هذا هو البيمارستان الناصري، نسبة إلى السلطان الناصر صلاح الدين الذي أنشأه، وهو من أفضل المستشفيات. أظن أنكم سمعتم عنه. بالطبع، لطالما حلمت بالقدوم إليه ومعاينته فقط، والآن يتحقق حلمي بالدراسة والعمل فيه. ستفيدك هذه التجربة كثيرا يا... عذرا، انشغلت بالترحيب بكم ونسيت أن أتعرف إليكم. ما اسمك يا سيدي؟ أنا علي بن النفيس. ابن النفيس؟ أنت هو إذن؟ نعم. أنت ممن سبقتهم شهرتهم حقا. وكما تمنيت القدوم للقاء أطباء البيمارستان الناصري، فقد كانوا هم أيضا يتوقون إلى لقائك. الحمد لله، الحمد لله. وبدأ ابن النفيس في عمله الجديد، وأثبت جدارته وبراعته كطبيب. مولاي السلطان بيبرس، الطبيب علي بن النفيس بالباب. أدخله فورا. مرحبا بطبيبنا الكبير. مرحبا بسلطان مصر والشام. خيرا يا سيدي، استدعيتني لأمر مهم كما علمت. نعم يا ابن النفيس، سمعت الكثير عنك وعن براعتك. كثير من الأمراء تداووا على يديك، وقد كتب لهم الله الشفاء. الحمد لله. من كان يظن أن تأتي طالبا ومتدربا في البيمارستان الناصري ثم تصبح رئيسا له؟ هذا بفضل الله. كل من زارك مدحك وأثنى على مهارتك وحسن خلقك وثقافتك وأيضا تدينك. هذه صفات ينبغي أن يمتلكها أي طبيب، فقد استأمننا الله على أرواح الناس. ولكن عذرا يا مولاي، ما علاقة هذا بما استدعيتني من أجله؟ علاقة وثيقة. لقد اجتمعت فيك الصفات التي أبحث عنها، ولقد قررت أن تصبح طبيبي الخاص يا ابن النفيس. طبيب السلطان؟ نعم، ومن أحق منك بهذا المنصب؟ ولكنه منصب يحتاج تفرغا يا مولاي. وما المشكلة؟ لدي الكثير من العمل لأنجزه، دراسات ومؤلفات وتدريس، إضافة إلى مسؤولية رئاسة البيمارستان الناصري والإشراف على الأطباء فيه وعلاج المرضى. لن أعطلك عن هذا الأمر أبدا. كل ما هنالك أنني أحتاج إلى من أثق به، وأرجو أن تكون أنت هذا الرجل. ثقتك شرف لي يا مولاي، ولا أستطيع أن أرفض طلبك هذا. أصبح ابن النفيس أشهر طبيب في مصر، ولكن لم تكن هذه نهاية المطاف، فقد كانت في انتظاره محطة أهم في حياته. رغم اهتمام ابن النفيس بالطب وتفوقه فيه، إلا أنه لم ينسى حبه لعلوم الدين، أول ما تعلمه وتفوق فيه في صغره. وهذا آخر ما نتعلمه اليوم في الفقه، وفي حلقة الغد إن شاء الله نكمل.
هل تسمح لي بسؤال يا سيدي؟ تفضل. أنت طبيب شهير، وعمل الطبيب يستغرق وقتا كبيرا، فمن أين تأتي بالوقت أو القدرة على إعطاء دروس في الفقه أو غيره من علوم الدين، بل وأيضا تضع المؤلفات فيه كما تضعها في الطب؟ هذا سؤال مهم، خاصة وقد سمعت أنك تنوي تأليف موسوعة في الطب في 300 جزء. لا فرق بين العلمين يا أبنائي. كيف؟ إن كان الطب علما يعالج الجسد، فعلوم الدين تعالج الروح. هذا إضافة إلى أن الله جل وعلا قد منحني قدرة على الكتابة السريعة، فالأفكار تأتيني بغزارة، ولذا تكثر مؤلفاتي في كل علم أتقنه، والحمد لله. والآن أستأذنكم، فقد حان وقت الكتابة، وهناك الكثير مما يجب أن أدونه. كان ابن النفيس سريع التأليف بالفعل، فكان إذا أراد أن يكتب وضع الأقلام مبرية أمامه، ثم يبدأ في الكتابة بسرعة شديدة، فإذا تلف القلم الذي يكتب به تركه وتناول قلما غيره حتى لا يضيع الوقت في بري القلم التالف. وجاءت اللحظة الأهم في مسيرة ابن النفيس كطبيب يرى أن الحفاظ على أرواح الناس أول وأهم واجباته. إنها كارثة، كارثة. لكل شيء حل أيها الطبيب، ولكن يجب أولا أن نتحلى بالصبر والشجاعة لنتمكن من اتخاذ القرار الصحيح ونتصرف بحكمة. إنه وباء يا سيدي، وباء. أي حكمة ستساعدنا في مواجهته؟ انظر إلى عدد المرضى الذين يملؤون الأسرة هنا في البيمارستان، أضعاف هذا العدد موجود في الخارج. سيقضي هذا الوباء على الكثير من الأبرياء. لقد قمت بالكشف على الكثير من المرضى الذين أصيبوا بهذا الوباء، وأعتقد أنني أعرف كيف أعالجه. حقا؟ نعم، ولكن هناك أمر ما يجب أن يحدث. أي أمر؟ الوباء ينتشر في القرى في كل أنحاء مصر. هذا صحيح. لن ننتظر إذن أن يأتينا المرضى لنعالجهم، فكثير من هؤلاء المرضى لن يستطيعوا الذهاب إلى المستشفيات. ينبغي أن نذهب نحن إليهم. سأجتمع بكل الأطباء الأكفاء، وسأشرح لهم كيفية التعامل مع المرضى وإعطائهم العلاج. ولا بد أن ينتشر الجميع في كل مكان توجد به حالات مصابة بالعدوى. إنها مهمة شاقة، ولكن يجب أن نكون على حجم المسؤولية. سنبدأ فورا. اجمع لي كل الأطباء. اللهم أعنا على ما نحن مقبلون عليه، واجعل منا سببا في رفع البلاء عن أهل مصر. عمل ابن النفيس كل ما في طاقته لمواجهة ذلك الوباء. وبعد 6 أشهر. الحمد لله، لقد شفيت يا سيدتي. لم أكن أتوقع أبدا أن أنجو من هذا المرض، ولكنك نجوت بفضل الله، وأنت آخر المرضى الذين أصابهم الوباء. لقد مكننا الله من القضاء عليه، الحمد لله. لن ينسى لك أهل مصر ما فعلته معهم يا ابن النفيس. حفظ المصريون الجميل لابن النفيس، فكرموه وقدموا له الهدايا ولقبوه بالمصري. أين الطبيب علي بن النفيس؟ ها هو هناك. سيدي ابن النفيس. خيرا، ما الأمر؟ يبدو أنك لا تذكرني. على العكس، أذكرك تماما. أنت أول من استقبلنا عند وصولنا من دمشق. هذا صحيح، كان لقاؤك شرف لي، واليوم جئتك ببشرى جديدة. أي بشرى؟ لقد انتهى بناء البيمارستان المنصوري الذي أنشأه السلطان المنصور قلاوون، وقد صدر قرار بتعيينك رئيسا له. لكن ماذا عن عملي هنا؟ هناك كثير من المرضى الذين أتابع حالتهم، وأيضا هناك طلاب أدرسهم في المدرسة الملحقة بالبيمارستان. اطمئن، ستستمر في التدريس يا سيدي. وبالنسبة إلى المرضى فيمكنك متابعة حالاتهم مؤقتا حتى يشفيهم الله. يبدو أنكم لا تتركون لي مجالا للرفض. على بركة الله. ترك ابن النفيس آثارا ونظريات مهمة في الطب، فهو
مكتشف الدورة الدموية في الجسم. إن الدم ينقى في الرئتين من أجل استمرار الحياة وإكساب الجسم القدرة على العمل، حيث يخرج الدم من البطين الأيمن إلى الرئتين، حيث يمتزج بالهواء ثم إلى البطين الأيسر. وعندما نقل عنه أطباء أوروبا في عصور لاحقة هذا الاكتشاف ساعدهم ذلك في تطوير الطب. وبدلا من أن يفارق علي بن النفيس الحياة وهو في ريعان شبابه كما توقع الأطباء، قدر له الله تعالى أن يعيش حتى يبلغ 80 من عمره، وقد مرض في آخر عمره مرضا شديدا، واقترح بعض الأطباء أن يتداوى بشرب بعض الخمر، ولكنه رفض قائلا: لا ألقى الله وفي جوفي شيء من الخمر. وتوفي ابن النفيس بعد أن انتهى من كتابة 80 جزءا من موسوعته الضخمة وغيرها الكثير من المؤلفات. رحم الله العالم والطبيب والفقيه والمؤلف الكبير علي بن النفيس.